المرة ديالي بعثت لي السلام عليكم. واش بك يا عماد؟ normal قلت السلام عليكم. اي ماشي السلام عليكم ديالنا هاد الحرب وعليكم ديالهم. الدنيا ظلمت، ضربتني la tension، سنة ننزل يضربني الهوا شوية، صبر. اي يماه. شوف يا عماد، بالك بعثت لي كانش ميساجات قبل. هذه المريم ما تبعتليش تاع روحها، كاينه حاجة، يا عيد زواجها يا l'anniversaire تاعها. وانت ما حافظش هذا؟ يا ودي ما حافظش. كيفاه تخاف من المراة نتاعك انت؟ يا ودي ما نخافش منها، يا ودي درك هي تضرب شهري ما تهضرش معايا. انت ونشفى عليك نهار العرس نتاعك. ها. درتي قبل العيد كبير بنهار. ها. بما تديلهاش الكرع. هاتلي النهار. نهار قالوا لنا الماتش تاع الكاميرون يتعاود. ما لقيت ما تفكرني بالذكرى السيئة هذيك. حنا لدركم مازلنا طامعين الماتش يتعاود. الباك العقد تاعي انا درتو le 16 افريل. نهار بعتي ولاد اختك للمدرسة با ما يجيوش ياكلوا الملفاي. هي بيحضروا الحفلة، بياكلوا في الحفلة في المدرسة، ما يجيش يحاضروني parce que انا درت 7 ملفايات. هي با ما ياكلوش الشهود. المراة واختها وامها وحنا في اربعة. هي بصح العقد على بالك وعنده ال message ديالو spécial. هو شو ال message تاعو؟ ال message تاعو تبيبي لي بال masqué. Voy a la playa, había subido la marea. العرس تاعك نهار درتيه تلجي صب تريسيتي راه دخلتيها بالشموع. وش فيت بديت نشفى، جات الحملة جا الفيضان. ايه وروحوا الطباله. هي ما قدروش يطبلوا من البرد، صباعهم كروشيين. ودي جاو تفكرت هي ديما تضحك، هي زايدة في الربيع. مالا العرس نتاعك في الشتاء. سيره في الشتاء. مالا هذه المناسبة صاحبي، هاد عيد زواجنا. هي السما لازمك حل cadeau مليح. هي لقينا الحل دركا. إيه. سا صاحبي دركا ود المغرب شكون اللي لقاو مفتوح نبلعين كامل الحوانت. هي normalement مع هنا publicité، بصح مازلنا ما حكمناش الحوانت. كاش publicité ولا اتصلوا. ها لقيت لك الحل. ها عندي حريحه جابتها لينا لنا من الحج، زيد لها شوية الماء وديها للمراة. واه مال تخلط بالماء. تخلط بالماء واللبن. الله بارك الله فيك يا صاحبي، ها لقينا الحل. هيا طلع تشوف. نفس حلي.